المغاربه، جايب لكم واحد جوج ديال الاخبار، واش غيعجبوكم ولا لا؟ تفرج في الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهم، وخلي معك واحد like، abonner باش الفيديو يطلع ويشوفوا كاع المغاربة ويفهموا. محمد وهبي واخيرا كيضم سفيان بوفال القائمة الاولية اللي غتشارك في كاس العالم 2026 بامريكا. سفيان بوفال هاد الموسمين هادو لعب دقائق كبيرة مع الفريق ديالو، سواء في ال Champions League سواء في الدوري. وحاجه اخرى اللي غتصدمكم بزاف كما صدمتني انا، ما عيطش على سفيان بوفال بوحدو، عيط على تا حكيم زياش غيشارك معنا في كاس العالم 2026. كيبقى السؤال المطروح هنا، واش حنا فعلا محتاجين زياش وبوفال وعلاش؟ الا جينا الصراحه، حنا محتاجين بوفال 100%، لانه ما كاينش، واخا الزلزولي كيلعب في اكبر الاندية الاسبانية ولكن ما يوصلش للمستوى ديال بوفال، واللي شفناه في كاس العالم ولا اللي شفناه حتى في كاس افريقيا ضد مصر وضد الاندية الافريقيه. زياش كما كتعرفوا، passe واحد غيخليك مع poteau. ديروا abonner.